هاد ال week-end كانت l'anniversaire تاعي وما نفحت لي ندير والو، بصح قلت والله غير ندير هكذا pâtisserie خفيفة ظريفة سهلة مهله ما تديش كامل الوقت ونبارطاجيها معاكم. السلام عليكم. من اسهل واخف وصفات ال pâtisserie تقدروا ديروها، ما تقولوا لي والو، كامل تقدروا ديروها سهلة مهله وبنه تاع كالعادة الهبال تاع الدنيا. الحاجة الاولى اللي نديروها نبداو بالنواشف، المقادير بالتفصيل بالميزان مكتوبين تحت الفيديو. درت الكاس الاول تاع الفرينة وزدت كاس واحد اخر الا ربع تاع الفرينة، درت معاهم 3 مغارف كبار تاع الكاكاو، نغربل كلش بهذه الطريقة ونجي ندير مغرف صغيرة تاع bicarbonate، paquet تاع خميره الحلوة، مغرف كبيرة تاع المايزينا، ونزيد نجي ندير عليهم مغرف صغيرة تكون معمره مليح تاع la vanille تاعي اللي تقدروا تشوفوها بالميزان، وراح تعطيكم واحد الريحة الحلوة تاعكم من الكاطو تاعكم هايلة. في récipient واحد اخرى درت 4 حبات تاع البيض مع كاس الا ربع تاع الزيت، كاس الا ربع تاع الحليب، نص كاس تاع la crème liquide 35% مادة دسمه، كاس ونص تاع السكر العادي. كما قلت لكم المقادير بالتفصيل بالميزان تحت الفيديو. خلطت كلش غير بال fouet ونروح نجيب الخليط تاع النواشف، ندير الخليط تاع السوائل نص منه، نخلط شوية ونكمل الباقي. واش قعد لي؟ نروح نجيب هكذاك نص كاس تاع الماء نديرو في كاسرونه يسخن مليح ونجي نحطو فوق الخليط تاعي ونخلط كلش. اذا كان عندكم الميزان من الافضل تخدموها بالميزان. هنايا في سنيوه تكون كبيرة 30 على 40 درت papier cuisson وحطيت الخليط تاعي، دخلته يطيب على فرن مسخن من قبل 180 درجه حتى وين يطيب وينشف ويتنفخ معنا شوية. هنا نجي نقطع زوج مرصوات بهذه الطريقة، وهاد les chutes هما حنشكلوا بهم الطبقة الثانية، دوك نوريكم كيفاش. بالنسبة للكريمه الاولى اللي حنحشي بها ال pâtisserie هي هاد la poudre chantilly تاعي vanille del Vairano au chocolat. درت les deux sacs اللي نلقاوهم داخل الباطا، زدت معاهم 200 مليلتر تاع الحليب البارد وطلعت كلش بال batteur. شوفوا القوام تاعها شحال يجي حاكم روحو وشابه. ثاني حندير la crème diplomate اللي كنت هضرت لكم عليها، هذا المنتوج الجديد اللي راهو داير حال، على بالي راح يعجبكم. درت les deux sacs اللي نلقاهم داخل الباطا مع 200 مليلتر تاع الحليب البارد وطلعت كلش. شوفوا شحال تجي شابه وبزاف بنينه، تقدروا ديروا بها بزاف حاجات. هنايا نحكم ال cerceau اللي قطعت به هادو المرصوات تاع البسكوي، درت papier guitare في les côtés، تقدروا تستغناو عليه mais راهو متوفر عند اللي يبيعوا لوازم تاع الحلويات. درت الطبقة الاولى تاع la crème chantilly au chocolat، درت فوقها شوية تاع chocolat à tartiner اختيارية. هادوك les chutes اللي قعدوا لي كنت شكلت بهم طبقه بهذه الطريقة، معناتها راح تحكم روحها بكل سهولة. درت طبقه واحدة اخرى تاع crème diplomate اللي كنا طلعناها، درت شوية تاع fourrage fraise وغلقتها من الفوق بسكوي. انا ما درتهاش كامل تبرد، من الافضل تخلوها تبرد شوية. انا خدمتها directement كيما قلت لكم كنت مزروب. غلفتها بالكريمات اللي قعدوا لي تاع diplomate و chantilly au chocolat، من الفوق درت لها شوية تاع chocolat à tartiner، زدت لها الزيت، بوشيت ب la crème diplomate وزينوها كيما تحبوا وبصحتكم.